هذا الوصفة تسلكك في الدقيقة 90، ديريها وما تخافيش، سهلة ماهله كيما نقولوا. هنايا جبت السمن تاع الوليمة، هذا السمن مليح تاع الوليمة، ديري منه زوج مغارف، مليح للطياب بزاف ويطلق بنا والماكله تجي عاقده به. ديريه في الطاجين تاع الزيتون ولا الجلبان ولا هكا كيما انا درت هاد البطاطا، ولا في les gratins ديري واحد الحاجة قليله. l'essentiel هنايا راني قطعت البطاطا تاعي كيما تاع القلي، بصح غلطيها شوية على تاع القلي، ماشي كيف كيف. كنت درت 4 حبات، وهنا كان عندي jambon درت هذا تاع les épices بنين، ديريه يطلق بنا مليحة وملون شباب وماشي مالح بزاف كيما ال jambon العادي. هنايا رحت درت شوية تاع الحرور، شوية حساب نص مغرف كيما راكم تشوفوا، ما كثرتش بزاف على حساب كل واحد وكيفاش يبغي، انا ما نبغيش الحرور بزاف. وهنايا ضربي لها تخليطه خفيفة باش هذاك الحرور وهذاك ال jambon اللي كنت درته normalement باش يدخل لنا في الكامل هذيك البطاطا يغطيها وتجي كامل كيف كيف. هنا خلطتها، وكان عندي الفرماج هذا tartino fondu، ولا اللي عندكم تاع البيدو ولا تاع الحبة ولا اللي واجد في الدار، هذا fromage râpé ولا اي نوع من الفرماج ديريه. قطعية هكا عشوائي petits morceaux، ديريه في الكوكوطه تاعك فوق البطاطا. ومن بعد عندي الحليب، شاهو السر تاع الحليب دوك نقول لكم كيفاش تجي في الاخير. هذاك الكاس تاع حليب ديريه فيه غرفيه هكا كيما راني ندير انا، وديري له نص مغرف تاع فرينه. الا ما عندكش الفرينة تقدري ديري مغرف صغيرة تاع مايزينا عادي. وهنا بالنسبة la sauce اللي يبغي هذيك la sauce البيضة يبغيها بزاف، كي نقولوا حنا كاينه quantité صح، ما تبغيهاش ديري حاجة قليله كيما درت انا، كاس يكفي، انا بغيتها ناشفة. خلطت هذاك الفرينة مع هذاك الحليب ونفرغه فوق البطاطا تاعي كيما راكي تشوفي normal، فرغيه. ومن بعد روحي زيدي واحد زوج مغارف تاع ماء فوقها باش تخفي هذاك الحليب وهذيك الفرينة ما تتقالكش تمتم. قيس ما طيب البطاطا تاعك بلي على الكيكوطه، ونديروها فوق نار قليله قليله قليله، ونقصوا عليها بمدة ربع ساعة تكون واجدة. حساب هيا شوفوا هنايا كي وجدت طابت تجي روعه، واحد الريحة واحد البنه، وهذيك الحليب اللي درته يطلق لها goût بنين مع هذاك الفرماج اللي داب من الفوق، جات ولا اروع. سيوها هذه سهلة، واللي ما يبغيش يقلي دائما البطاطا تاني.